منو مستعد؟ اكتبوا مستعدين تشوفون ال new look، new look، the new look. اوقف. اوه، بين. okay، هيك بس على ما okay، لا يبين. هسه حشوفكم. اكتبوا مستعدين لو لا، بس خايف يطيح التليفون ويطلع ال look الجديد. شفتوا لو لا؟ هي بعد ما بين، لا تكذبون، بعد ما بين، بعد ما مبين. واحد، اثنين، راح اشوفكم شعري. تحبون اشوفكم هسه لو بس يجي حمزة؟ اوه، راد يبين. مستعدين تشوفوا وي حمزة لو تشوفوا وحدكم؟ ايش تختار؟ اشو بتختاروا؟ وين حمزة؟ شو نام؟ لك شيروا ال live، يلا شيروا ال live. bro، ايدي تعبت. رد علي وقولي لا شوفني شعرك. شيروا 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 ال live، شيروا. أو بو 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 بو. ثواني، راح يجي حمزة. لحظة لحظة، خليه يصعد. وانا كان ودي نلتقي. لك حمزة وينك؟ شنو هاي؟ صدق يحكي. يلا يلا كبسوا وشيروا شيراتكم يا جماعة، شيرك وتكبيساتكم على الشاشة. راح اشوفكم، ترى انا غششتهم وقلت لهم بس ما شافوا علي، خلي يشوفون هسه. يلا وينكم لك؟ ثواني. وين هذا؟ What؟ يلا عاد هسه انتظروا انتظروا. اعتقد راح اشوفكم بدون. ردوني يا شو متخمن. شيروا ال live، شيروا. bro والله حميد، لا انتظره. ايش انتظره لو اشوفكم؟ يلا كافي، انتظره لو اشوفكم. خلينا نشوف اكثر التعليقات. انتظر لو اشوفكم، خلينا نشوف شنو الاغلب. شنو شوفنا؟ اوه دزقشت. يلا يلا راح اشوفكم. Bro, what is this؟ ثواني ثواني ثواني، لحظة لحظة، اعتقد معلق يمه. لحظة لحظة لحظة. اشوفكم. ايوه اجا حمزة، تعال حمزة. Bro 1 hour. يلا اهلا اهلا. Yo. لك. شلونك؟ شو مسوي؟ نشوفكم شعري. هل انتم مستعدون يا اطفال؟ hey hey كابتن. يلا خلينا نشوف سويت بنفسك. اذا ضحكت وتنمرت راح اسويك ميز مال التنمر، okay؟ ايه. يا جماعة الخير، اكو جبر خواطر، فعادي تجبرون بخاطر، بين اصلا. هاي شو مسوي بروح؟ برازيلي كيف؟ يا جماعة الخير، لا حد يقلد لين اول مرة واخر مرة، لا، ثاني مرة واخر مرة، يعني عرفتوا. هو اكيد شعري احلى. قلد علي. شنو؟ ها؟ ها؟ شنو؟ سمعت كلمة. لا لا، ما سمعت شيء. هاي كلها حلو كاتبين، اكيد ما يجبرون بخاطر، اكيد حلو. حلو حلو حلو. بس المشكلة صار عندي قصة، جراج حويدر صار عندي هنا. هالكبرة. هي قصة كبيرة. شنو؟ بس هي قصة كبيرة، بس انت دائما يعني شوي منزلة. لا لا والله والله مو كبيرة، ما عليها، شنو كبيرة؟ شوف قصتك وتشوف قصتي. حلو طالع. حبيبي وردة. ايه والله طبعا اي سويت شعري اليوم. شنو السبب اللي خلاني اسوي شعري؟ اللي يتابعني بالانستغرام يعرف عندي post قبل مسوي هيج، فانا قاعد اقلب بالصور قلت هاي اليوم لازم اعيدها وارجع اسويه مرة ثانية، فجيت سويته. بس ايش قلت اغير ال style، اسوي اكثر من وحده. سويته واحس مو حلو، ف راح اغيره هاليوم. اليوم راح افكه ورا ال live، شو تقولون؟ ايش شلونك؟ شنو هاي؟ ايش تاكل؟ oats. شنو تاكل قهوة؟ oats حبيبي. شنو pods؟ المهم حلو. المهم شيروا كبسوا كبسوا live، شنو؟ شيروا كبسوا. المهم ايش بيكم تقولوا هاي شو مسوي بشعرك؟ ترى عادي، تجربة مرة واحدة بالحياة. اليوم اقدر افكها هسه. ايش اكو ماكو؟ شلون الجامعة؟ ايه حلو والله. كلش تعبت اليوم. لأن ليه؟ أول مرة أتمرن. أيوة، كيف كان التمرين؟ يقولوا تشبه رافينيا، منو رافينيا؟ منو رافينيا؟ رافينيا برجر. اي انا صار لي اسبوعين 3 اسابيع يعني ما اتمرن هواي من رجلي، تذكر؟ ويعني اليوم كل شي سوينا، ركض، جيم، لعب. أيوة. يقولوا تشبه واحد لاعب برشلونة. من وقته؟ تصدق؟ حبيبي والله. المهم اروح البس مال برشلونة حتى تقولون هذا هو. لا ابوك يجي عليك. اي والله صح. ترى رافينيا وشنو يعني ليه التنمر ده؟ ايه ده التنمر؟ يعني وايه؟ يعني وايه واذا كان يعني حيل. شو انت ما ماكل حبيبي؟ ايه يعني هاي مال ليها. okay ولا رياضة وحركات. كل شيء healthy، هاي كل شيء healthy. لا لا، هذا هاي الاكل مالت علاوي عافية، فاكيد يعني. ايه بلوشي. ايه. رافينيا. علاوي راح. يقولوا لي البس تيشيرت برشلونه، ما تعال روح جيبه وما ادري ايش. هسه ما علينا، دزوا جيستات، يلا خلينا نشوف جيستاتكم. اويلي يابا، اويلي اويلي على الموزه. ليش ما تجربه؟ اني صار لي كم شهر شعري كان هيك، مو ذاك اليوم والله. جيت احكي لكم. مثل شعري. لا، اقل، 4. اشوف، ما عندك صوره؟ ولا. ايمت نسيت. هلا. انا هم عندي سويت 4 قبل، بس اليوم قلت انه okay نغير نعمل هاي، سويت وحدة 2. ايوه حلو، كأنك بزون. هذا الفيلم تطلع. اسمعني، 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 مسوي. أولي أولي عليك. يعني احنا نصير كبار يعني. حلو، انا راح اغيرها، وتدري شنو راح اسوي؟ هيك، عرفت؟ هيك وبعدين هيك انزلهم. اي. بس حلو. قلت اجرب هاي بعدين اجرب هذيك بعد اسبوع، هيك تشوفوني ب style جديد، يوميا ستايلات. بس الضوء وراي اعوف بثات. والاضاءة مالك perfect، جرب سده. شو؟ ايوه هيك perfect. المهم يستاد نشوف رايهم، يقولوا لي وانا اهلا يا جماعه، يلا جيستاتكم حركاتكم. صوت. شو هذول يصعدون ويهربون؟ شنو هاي؟ ماكو شيء. ها؟ قسطات مالتك هذول. حبيبي ترى جيستاتي جيستاتك نفس الشيء. شنو اللي يختلف؟ اهلا. السلام. وعليكم السلام. شنو رايك بشعري اول شيء؟ سدت المايك. رايها يعني ماكو راي، يعني تقولي شعرك يجنن. قالت يجنن. والله انت تجننين. خلينا نشوف حمزة، شنو رايك بشعري؟ حلو، وهذا مثل ما قالك تشبه الممثل، شنو اقصد اللاعب مال برشلونة. يا لاعب يا لاعب اسمه هذا اللي يلعب برشلونة، والله طالع كلش تشبهه. والله رافينيا. اي what's up amigo my. okay خلاص. اي حلو، حبيته. لا انا اقول حلو. لا حلو. ها مهم. لا قاعد اقرا كومنتات. حمزة. okay. هاي ليش حمزة طالع وجهه ما ادري شلون؟ هذا ممكن انه تريد المتابعة؟ comment هذا. اي ممكن شنو؟ ممكن شنو؟ ممكن شنو؟ نورتي. ممكن قالت ممكن تنوروني. زين. نعم. اي الو. يلا وليش طلعيها؟ يو كل قوة. جو انفضيها. سمعوني؟ اي سمعوني؟ اي. انطقي. الو. الو. اه. نورتي والله. الو. ما صح. من صار لنا ساعة نحكي وياك. انا معود. صار لنا ساعة. اي بس. وانا انا كل ساعة شايف اشوف وين بزون، اخاف عليك. اويلي على البزون. اشوفك جماعة. إن شاء الله. اشوفكم اليوم ابن الارنب والدبدوب. اسمع، هنا عندنا هنا ارنب، وهنا شنو الثالث؟ احزر شنو؟ شوف جبت لكم اليوم، جبت لكم خروف. مين قاعد يجيب؟ شوفوا، اليوم الخروف اجى شرف المجموعة. لحظة لحظة، خليني اقعدهم هناك يسولفون. شلونكم؟ مشتاقين. والخروف شوفوهم زين، شوفوهم دوكم. ما سولفوا سولفوا حبايبي، سولفوا، اخذوا راحتكم. Das جيني ايه. اي. غنيني برازيلي. انا اصلا اعرف برازيلي حبيبي. ما ادري، بس غنيني هيك عشان لابس برازيلي وهاي. انت غني، انت مو لابس؟ ما جاي اقول لك داسباجيني. جبت لك هاي بريطانيا. اهلا. هدية. شنو ايش تريدين؟ شنو؟ ماما ندز لي هدية. ندز لك. نورتي نورتي، احلى هديه. ترى أنا فقيرة يا خلينا. شو نسوي لك؟ احنا انفقر. يا. مو؟ نورتي. نورتي، يلا كافي. نورتي. يلا باي. ويلي عليك. اوه بتعتف عن المنتخب، بتعتف بتوت تلعب عدود. هلا. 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 هلو هلو. بعدين. هلو. نزلني نزلني، نورني. لا قولي نورني نورني. شنو؟ شو تريدين؟ شو تريدين؟ هي صحتك بس تريد تنورها. اخليها حسرة ما لا لا، خليني انورها. هاي صاروا يحبون هاي. شو الناس صاروا يصعدون كلها على مود اقول لهم نور. نورني يا منورني، نورني يا معذبني، معذبني يا منورني. شنو هذا احمد ستار؟ اهلا، صباح الخير. صباح النور. نايم قاعد الصوت حكى. والله صوتك وصلني متاخر، اعذرني. شنو هاليوم الجستات؟ احس ما ادري كيف اصواتهم متاخره. وصباح ترى حكى بعد ما نزلت حكى. ام البنين يابا تسعدون وتسدون المايك، يعني ترى هاي مو حالة ترى. السلام عليكم. وعليكم السلام. عليكم السلام. أدري شو بسرعة صعدتني، شد أنتظر شوي. شنو؟ شنو؟ دا أقول لك شو بسرعة صعدتني، شد أنتظر شوي، بعد شوية يعني. ليش تدزين؟ بالغلط بأول ما فتت دا أطبخ، بس أخلص وأرجع. هسه وش قلتي؟ انتظر. تقول صار لي ساعة. والله bro, what is this bro? What is this? برازيلي داسباجيني. يقولون حمزة ما يحبنا. شمس شمس. منو قال هيك؟ بالكومنتات والله مو انا. اللي يقول اني ما احبهم اسوي لكم block. Block. ايوه. وانا وين القى منك يابا. راح ابطل اصعد جستات. اي بطل حبيبي. ما بقى. بطل بطل. يا بطل. انا من زمان بطلت. حلو. جماعة ترى قاعد يدرس، يعني يدرس وفاتح له. هم اصلا الكومنتات ما اقدر اقراها، ف يعني ماكو فرق. ولا انا قاعد اباع هنا لو على ال screen. يلا يلا. صحيح صحيح. ما فيكم قولوا قولوا. لا لا عادي، اخذوا راحتكم، قولوا فضفضوا، بيكم طاقة ما بيكم هاي احكوا. نسكر ال live تنامون، يعني ما بيها شيء. والبزون يا اخي احس ما راح اقدر انام بشعري والله، يأذي. يأذي مو؟ اي والله ليش يأذي؟ ما ادري المشكلة اكو هواي بقى وكلهم يأذوني. Let's go. بوضع شعر. Man, what is that? Let's go. تعال. لا لا بس اخلص live راح افكه. يا جماعة شنو هاي القشتات؟ هسه اللي يريد يدخل حمزة وياه من يحكي ويا البزوم ماله. والله معاملها معاملة يعني ماكو منها. طيب تعال تعال زرتك. ليش عمها؟ اهلا. هاي هاي. هاي والسدين الماي. سلم. وين رايح؟ تعال. نورتي. اويلي يابا الشمبزون. حلو. زوجني اياها. ولد. اقصد انطيني اياها. انطيني اياها. لا اسمه اسكو. اسمه اسمع جيب لها. هي بنت لو ولد؟ ولد. ولد. لا يا معود، جيب لها بنت ويخلفوا لي وحده تشبهها ان شاء الله. يخلفوا لي حور يا حور. جيني شنو وقت تجنن الله. جماعة، شنو هالجيستات؟ شنو ما guest والله؟ ما حور. اصلا ما عرفت تصعد ال guest، هاي شلون؟ صباح الخير. الو. اعتقد اليوم اكو ازمة بالانترنت بالعراق، اعتقد. ما ادري والله، اعتقد عندهم ازمة اليوم، ازمة سكتيه. ازمة سكتيه. الو. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام. صوتي زين؟ صوتك زين الحمد لله. أنا صعدت على مود أقول شغلات اثنين. شغلات اثنين؟ إيه. تفضلي. أول شيء أريد أشكركم لأنه أنتم دائما تضحكوني. عفوا. والثاني شيء أريد أغني. أوه حلو. الله. هو مو أغنية، هو نشيد. حلو. okay بس شوي متوترة دقيقة. لا اشربي glass ماي ولا تتوترين. الله يا okay شنو؟ لا تعرفين شو اسمه برازيلي؟ شنو؟ ايه الأغنية غير؟ ايه برازيلي واسمر. لا يا اسمر برازيلي، اغاني برازيلي. فونكس. لا لا. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع. متوترة حيل، ما أدري صوتي من قاعد يطلع حلو. يلا حلو نزلني. والله حلو. نزلها. لا شاقة. كمل. والله حيل متوترة قاعد أرجف خلاص. هو برازيلي واسمر. كملي. okay خليني أغني أغنية أحسن. غني كيفك؟ نشيد. لا حغني أغنية عراقية قديمة. زيدان قام يغني؟ لا fans. طيب حغني أغنية عراقية قديمة. okay. ظلمت بالوصف لما وصفت حبيبي شقد حلو بس ما نصفتو، أحس بروحي وبقلبي والعيون أحلى من الحلو لو ما تصدقون، ظلمتو بالوصف لما وصفتو حبيبي شقد حلو بس ما نصفتو. بس هاي علما مو لحد مصطفى. لا منو حبيبك هذا؟ ما حد، ما عندي. انت عم تقولين حبيبي ظلمتوه. اي اغنية يعني عادي. شنو اغنية؟ لا مو اغنية، هاي انت قاعدة تشرحين. مصطفى معود. لا مش شارحة. فاهمك. يلا شكرا مرة ثانية، وشكرا لحمزة لأنه هو كلش شخص حقيقي. واني كلاوات يعني؟ لا، انت كل مرة تضحكنا يعني خلاص، يعني تضحكنا. انا شخص كلاوات، يعني شخص واحد، شخص لا، لا. اي. ابوي كان يقول لي من انا صغير، ابوي كان يقول لي من انا صغير: بدأ. اسمع، اللي يبكيك مو اللي يضحكك. حبيبي والله، هسه الا بتشيكم. يلا يلا، نورت. بحر. ليه؟ شنو؟ يلا guest الثاني، دزوا guest ات وتكبيسات على الشاشة وتابعوني وتابعوا حمزة وتابعونا على انستغرام لان نزلنا story ات. صار وصلت 10K ولا لا؟ لا. شو انا وصلت؟ بعد ما وصلت. اوه، بعد لك 400. جماعة تابعوه تابعوه، وصلوا 10K. بعدين يلا تعال تعال. يعني ليش تتنمر يا ابوي على شعري؟ شنو؟ ترى انا مسكر المايك ليش؟ تقول يقلب النفس؟ خزي ايش مالك؟ لو بدي ساعة قصص الكوب المقص، بس انت قاعد بتصير. المايك. ابوي يقول شعرك يخزي ابد. مو حلو قشمرك. لكم راح اجيب لكم شاكر. يلا لا يلا لا تعال. مصطفى هيل احلى الله. دقيقة روح. واليوم احس نورتي نورتي نورتي. Bro, what is that, bro? هاي شو مسوي بشعري؟ يعني شو مسوي؟ والله فكري قدامكم. اهلا. الحمد لله، شلونكم؟ زينين؟ زين، شنو رايك بشعري؟ لا، شلونك؟ والله شعرك جميل جدا، حتى اخ حتى لائق يا البرازيلي. كمل كمل، لان الناس صارت والله جميل، وكل اي واحد يحكي على شعرك هذا خاطئ، لان شعرك المفروض يسجلونه بالعلوم، اجمل شعر في التاريخ. اكيد لازم شو اسمه، لازم يتسجل بالتاريخ، هذا اصلا عيب يبقى هيك، جريمة جريمة اذا بقيت هيك وبدون ما ينشرونك، ولازم ما يصير هيك. انا هسه اذا انا مؤسس العلوم، قبل الغلاف مال الصورة شعرك شلوني؟ كمل كمل، حبيت المدح. يعني خاصة يا النايك والبرازيلي الخمس نجمات، ويعني جميل جدا، ويا الوجه اللطيف. ايه كلش حلو، كلش حلو. اصبر، اوقف، خلنا ناخذ صورة لهذا الشعر الجميل. واحد اثنين ثلاثة. جميل عمي، شنو هاي؟ كارثة. حلو حلو كلش. تدري هسه هاي الصورة المفروض شو اسوي بيها؟ اخذها لعلوم النفس، اخليهم يسوونها تاريخ. ايه والله حلو، استغفر، حلو يعني كلش. حلو حلو والله كلش حلو. هسه شلونكم شلونكم؟ What? شنو شلونك؟ منو قال السلام عليكم؟ انا قلت السلام عليكم. زهد حمزة قاعد تسمع؟ اي. اكو وحده تقول السلام عليكم. قاعد اسمع. من يم؟ الو. الو الو، اسمعك. يا متابعين تسمعون؟ لا. منو انت؟ شنو منو انتي؟ والله ما طالع ال guest مالك والله. شبيك؟ شنو السالفة؟ شاكر قاعد مقلب، تسمع؟ مقلب. اكو بنت قاعدة تحكي. بنت؟ إيه. اصبر اصبر. ايه صح. يا متابعين قاعدين تسمعون لو لا؟ ايه. يا شو اسمك؟ قالت السلام عليكم وكنسلت. شو اسمك؟ نبيلة الحبوبي؟ شنو اسمها؟ ثواني لحظة شاكر، هديل ممكن تنزلين لأن حسابك مو طالع يمي، طالع بس صوتك. والله ما اعرف شنو السالفة. تمام انزلي وانا اساعدك. يلا يا جماعة والله ما قاعد اشاقة، والله اكو بنت قاعدة تسولف، انه بتسولف تقول لي انت مصعدني وما ادري ايش. لحظة راح ترجع تجيك، قلت لها انزلي وتعالي. ماكو صوت. ثواني راح ارجع اجيبها لان ما حدا مصدق، يحسبون قاعد احكي ويا نفسي. شوفوا هاي هي صار لها ساعة تسولف بس ما كان. السلام عليكم. اقول لك مو صار الساعة تحكين؟ شنو وين؟ صار الساعة مو قاعدة تحكين وياي. اي. يا جماعة الخير لا تقولوا لي لا تحلف، ترى والله العظيم صار ساعة تحكي وياي. اي والله كان ترى يعني الصورة مالتي ما مبينة يعني. Okay. المهم نورت. كيف اخباركم؟ والله قلبي جاي يرجف. ليش يرجف؟ لان صعدت يرجف قلبي يعني انا جاي ارجف. شلونك مصطفى؟ شلونك حمزة؟ الحمد لله. الحمد لله. والله كلش احبكم اثنيناتكم. وشاكر؟ منو شاكر؟ ها شاكر شو اسوي بيه بعد؟ انا احب المشاهير. يلا برا. تدرين صار لي ساعة تانيك على مود طالعين برا لان موضوع اهم منك اريد احكي عن الشقة. صدق مصطفى عندي موضوع اريد احكي. صعدت. ايه كمل شنو لك؟ ايه. يلا نورت شاكر الهسه. يلا انا منور كلش منور، وتابعوني لان لا حاصل 1000 بعد ل 200. يلا تابعوه خليه يوصل 1000. ويلا bye see. نورني انت، انا ما نور روحي. Bye bye. يعني تعرف بعد ما شفت وي اندرستاند. ما وين ماكو لاقي استاذ ولكم شعري يأذيني والله، اريد اقول فكرة. هسه شو تقولون افكر ولا لا؟ نفك. افتحها. لازم اسمع. ورا اللايف. نحاول نفتحها هسه. انت ما قاعد تسمعني؟ لا. صار لي ساعة احكي وياك. وين رحت؟ هنا موجود قاعد احكي وياك. والله ما قاعد اسمعك. اخ ما قاعد اسمع. انتوا سمعتوني؟ والله ما سمعنا. اسمع، راح افلت شعري. اوه شوفوا قاعد افك. ها؟ شلون فكت شعرك؟ لازم تفتح يعني هنا بالاند. لازم تفتحها من الاند و يعني هيك بس. درسك درس. انت ايش قاعد تسوي؟ ايش قاعد اسوي؟ انا قاعد ارقص، ما قاعد تشوف. هم ما قاعد يكتبون. لي بالانجليزي فما اقدر احكي وياهم. يلا يلا. مو قاعدين يسولفون. اوه اوه الفك. لا لا ما قاعد يسولفون. حمزة شوف الشعر الفيك ايش قد راح يطلع هواي. والله شو وقت علاوي يوصل البصر؟ ما اعرف راح هو. يا جماعة شعري وقع، شوفوا. I write to you but you don't read. لا عوز كنت اقرا بس ايش قاعد يو يو Three favorite players in the national team. أنا بس عندي اثنين. بتعرفوهم. مو ما يعني بس أنا ما أتابعهم يعني، بس أنا علاقتي بس هذول الاثنين. وين البزون؟ نايم. هذا يم رجلي. يا اخي انا ورا ما قاعد تنفك. 19 شلون ما تعرفون؟ ها انا قلت 16. من قال 16؟ لا تخذلنا يا معود. اني 16. شنو رايك بالجامعة؟ حلوة. جيت اليوم قلت لكم عادي تمام. رجع عايش ويا اهلك لو وحدك؟ يعني عايش ويا اخوي. ليش؟ ليش؟ صاروا يتنمر حمزة، صار له ساعة يتنمر علي. حمزة ليش حمزة؟ مو اني قلت له حلو اني. ايش عندكم ويا الولد؟ ما عليه ولك. لك بس جيب مقاس. هسه انا افتح لك اياه. ولك لازم مقاس بس عشان تفتح هاي الاولى. باع شلون صار شعري. يلا مقاس. لا تلعب لا تلعب، جايك، لا تلعب. okay لا تلعب. okay لا تلعب هسه. واحد ايس كريم. لا احد يصور ينزل وما ادري ايش. عيب عيب، تخيل اطلع بهذا الشكل. حمزة بعدها. يقولون شادها. وين المقص؟ راح يجيبه. شعرك من التنمر. عشان ابعتها ما حافظه. ف ايدك بس. أنا ايدك يعني ميلادي بشهر 12. ليش تشيلها؟ طب يلا. يعني انتي خليها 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 خليها. لا لا مو هاي. فكتها. تعرفين عمري وانا ما اعرف. يا جماعة الخير والله حمزة ليش تكأبوا الولد؟ حمزة كأبني. حمزة ليش يعني حمزة؟ 8 اشهر تقريبا. حبيبي احمد. حبيبي. كأبوك حبيبي. تريد تنام؟ اني هسه شوي. نعم مصطفى طول اليوم، ف هاي مو مشكلتي. قل له المصطفى. بس يلا احمد. هذا خليه هيك مشكلة بس. خليه هيك يا جماعة. حمزة باء. والله حلو حمزة. خليه هيك لو هم راح تتنمر. اذا يمشطها الجيل. انا قلت لك حلو. قال لك حلو الولد. شوف والله انت باعوا عليه باعوا عليه. شيل شيل جيب مقص. بطلع post. ما اريد ما اريد. يلا شيل ولك يأذي، ما اقدر انام. okay بالك بالك بالك. شيل شيل الشعر شيل. ها؟ عادي عادي فاهم فاهم. يا رب هسه يرجع عراقي شوي شوي. راح ارجع عراقي. حيصير عراقي. كان برازيلي. بس على كيفك من تفك يا اخي حمزه، بس فهمنا ايش قاعد تسوي. وترنا بقى. وترتنا. ليش؟ هم كلهم قاعد يسألون؟ ايش قاعد تسوي؟ ايه. قاعد format مالتي. أيوة. لازم اقول لكم شنو بال format واقول لكم ال details مالتي هم. ايه، كل شيء. واعطيكم جنسيتي والبنك وكل شيء. كل شيء، حتى لون حمامكم. حتى على مود ما يبقى اي شيء، ما يبقى ما ينشر بال social. اهم شيء معلومات مهما تكون. قلنا ايش تاكل الصبح؟ ايش كم مرة تسبح بالاسبوع؟ شو روتينك؟ آه. ادخل بال details. كل ما تريد شعرك تعال عليه. والله ريحة شعري طيبة. اي، يحكي جل، كله جل. يا رب ما تشوف هاي سوت شعرها اليوم، يا رب ما تشوفها. اذا شافته والله شاف جمع علينا. شعرك صار يجنن، اقسم بالله ضاع. يلا كمل. صار curly حمزه. بس كمل. اي. ضاع، صار curly. كمل. انضم المجموعات. الشعر بواسطة أحمد. خل اراويكم فد شيء حلو. يا بسم الله بسم الله، وين راح هذا؟ وين راح هذا؟ روان اختفاء الجميع. لو انا الكرسي. اختفاء الجميع. اوه لا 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 لا، مركز كم هاي؟ الثاني؟ ها؟ هاي الثاني مو؟ اي، مالت ال promotion. ان شاء الله على المرة الجاية الأولى. مركز شنو هاي؟ حركة مال الأولمبياد يعضون هاي المدو مالته من صعدوا. صيدلية. هاي مليار يابا حمزة. ها؟ مليار يابا. هاي مال تربية البزازين. هاي من سووا promotion لل Premier League. ايوه. هذا رجعها قبل ما قبل لا. كفو والله كفو. يجوز يشمها من العراق. علقها. بالغرفة وين وديتها؟ هاي مال علي. اي. صار ساعة نقول لك كفو، نحسب مالك. كفو. تعال تعال جيبها خلينا نشوفها. طلعت مال علي. صار ساعة اقول لك. حسيت مو والله احسب مال كرة السلة، قلت خطية هذا مال كرة السلة. شنو كرة السلة؟ ما نعتبر. لك يقول سكاي بيت. احلى شيء صار ساعة اقول لك كفو. اي عبال هو قلت بال basket. جمع ميدالية اخوه. اقول حمزة جيب لنا الذهبية، الكرة الذهبية. حلو والله. احمد شعري، اقول لك ما عندك كرة ذهبية. لا، ما عندي. شيء ذهبي. اي شيء ذهبي. لا، ما عندي. ان شاء الله عالجاي عالجاي. قريب. يا جماعة، هسه العراق وهاي راح يلعبون، اذا فازوا مال ايش هي صحيح؟ شنو هي مال؟ يعني مال شنو هسه، شنو راح يلعب؟ تسويق كاس العالم يا أنا عم تعرف. يعني اذا فاز العراق علي ايش ياخذ؟ ياخذ كاس العالم؟ لا. حمزة. هاي qualifiers bro، هاي مال qualifier. اه okay، احمد شعري. العالم. احمد، على كيفك. كاس العالم بعدها شنو، سنتين مو؟ آه. يعني ارجع شعري. جنن باع. ولا هي جاي تسوي تخربطها. خبر والله، دائما راح اسوي هاي الشعر وفكه خلاص، بس ثواني عبد اللكوش فيك. خلني مكهرب. والله حلو، بس شوف شوف يا جماعه. بس. بس لحظه. بقى كلها طلع من شعره. كله هذا بشعري. بس من الشعر من فوق، بس جيب. بلع. بس شوفوا شوفوا شوف مع السلخ الصفراء. يلا يا اخوان، شوفوا، مثبت تليفونك، لحظة. بس bro. يا اخوان، انا سويت شعر، ايش رايكم؟ انا كوافير، اي واحد بس يريد لحظة. يجي أحمد. يفك شعره، اي واحد يريد يجي يفك شعره يجي علي. يلا، السلام عليكم. كيفك؟ ايوه، فك شعره. لا تسوي، انا ما اسوي، انا بس افك. ايدي كلها صارت ريحة جيم. الله يغيرك. اي حمزه. اي. بس ما شوفتنا، بس هاي الميداليات عنده. لا، اكو 200,000 شيء، بس ما بها لا. ليه؟ ليه؟ ابو سيف راح يشوف. ها؟ غير انا المفروض اشوف. هذا الميدالية. اوه wow، هاي الميدالية، اوف والله حلو. ما شاء الله، اقول لك ها. تمام. كرتون ودزه لي هذا. ها؟ حطه بكرتون ودزه لي. علاوي اذا رجع والبزون مالته مو هنا يجوز يموت. اوف. اسوي لكم تسريحة جديدة، ثواني. هاي العراقيين، اسمع، بالعراق هيك يسوون شعرهم. اي، لا تسوي شعرك هيك رجعنا. هلا. أنا بالعراق اليوم نفس حمزة. لحظة لحظة، خليني أسوي نفس مال حمزة. هيجي؟ لو نزله. نزلة نزلة نزلة. انا نزله؟ اي. مو لازم اروح احط ميه بشعري. انا اقول لك احسن شيء تسوي اقرع. احسن شيء تسوي. اشكرك جزيلا. ماشي. حلو شعري. يلا مصطفى. غني خلينا ننام بالكرسي. يلا يلا ينام، يلا ينام، نذبح له طير الحمام. روح يا حمام لا تطول، روح يا حمام لا تطول، كان الحلو ينام، يلا ينام، يلا ينام، نذبح له طير الحمام. روح يا حمام لا تطول. أنا اقول لك اكو 600 نايت بال live. اي راح انيمهم. وانا صار لي ساعه اصلا بالي مو يمهم. والله شو بالك مو يمهم؟ بس هم ما يحجون وياي. اوه والله. يلا صعد. يلا دز قستات، قزو شنو؟ يرحب بكم جراج حويدر يا جوري. لا هاي بس. السلام عليكم. وعليكم السلام. مزدور ما ادري. اهلا. الحمد لله. شلونك؟ الحمد لله. وليش؟ هاي تريد تسوي شعرك نفس شعر مصطفى؟ نفس شعر حمزة؟ اي حلو. قاعدة السلكين؟ وين هاي قاعدة؟ هو حلو بس يحتاج بعض التصليح. بالتواليت هي. ما ادري قاعدة بالتواليت لو بالشارع؟ بدون تنمر يعني. الحمام. يلا نورتي. قبل شوي يقولوا لي تشبه لافينيا. برازيلي واسمر، او برازيلي واسمر، او عملت تاتو على الفخذة، قالت ايه، قالت عجبك؟ قلت لها شو الله. شو تضحكين؟ تضحك عليه. والله بالليل غير اختلس. شنو؟ لا تطلع لي بالليل اختلس من شكلك. اطلع لك بالليل تختلسين؟ اطلعي برا لك، اطلعي. نورني. اي والله. يلا كافي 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 خوف من المجتمع، كافي تتنمرون. ترى حلو، انا مقتنع بيه حلو، انا شايفه curly. انتم ما ادري شلون تشوفوه منتول، بس انا شايفه curly. شعري حلو لو لا؟ الو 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 الو. شعري حلو لو لا؟ اي خبل برازيلي واسمر ويوم برازيلي طالع يخبل. حمزة شي نايم حمزة؟ اي نايم. خلينا نشوف وجهك الدنة وانت ماكو هم ما طالع. دنة دنة. شلونكم؟ زينين. كنا ال live علق يمي. دنة. يقولون نورتي. يقولون نورتي لانه علق يمك، فانا امشي حسب. ما يقولون يعني. شو ارجع لك حبيبي؟ نقطة. okay. تحسها قاعدة بتريلا برازيلي واسماء. أو أو أو. وانا ما نام الليل كله ساكن. اهلا. هاي انت بالصورة؟ هاي مو انت بالصورة، لا. انت نفر كذاب. إذا تجون تصعدون تتنمرون والله ما راح أزعل، فأي واحد عنده تنمر حلو ذبة حلوة يقدر يجي يحكيها ويروح. يلا بس إيش يكون يضحك، إذا ما تضحك ما يلا. تكون تضحك، ما تضحكون اعذروني. هاي يوقفون جواها، عرفتوها؟ هاي الطاقية يلبسوها الصينيين. هاي أنا عندي منها. أي هاي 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 مصطفى لو هاي تقولون هاي، أقلكم bye، بس أقلكم bye bye. يعني هي ذكرتني والله كنت ناسي يا جماعة. هسه شنو هاي؟ قاعد آكل لك.